السلام عليكم. لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ديال حريشات غاليت كيتعملوا في الفران. كناخذوا واحد نص كيلو ديال السميده رقيقه، كنديروها في الهشوار، كنخلطوها مع 4 كاس ديال زويته بلديه. وهاد الخميره البلديه اللي ما كنستغناش عليها كندير منها معلقه كبيره باش ما كضرناش ديك الحريشه وما كتوقفناش في المصارن. يعني راه كاين اللي كيضروا فريمون، كاين اللي كيضروا السميده، ولكن ملي كنديروا هاد الخميره بلديه ما كضرش. كنديروا شويه الملحه، معلقه الزبده، العسل على حسب الذوق، اللي كيبغيها حلوه ولا اللي كيبغيها مسوسه على حسب الذوق الانسان. كنديروا العسل، كنديروا واحد شويه د النافع، شويه بزايد، يعني معلقه كبيره هكذا باش يطلق داك النبات ديالها في السميده. كندوزوها في الهشوار، كنخرجوها، كنديروها في جبانه، كنزيدوا عليها شويه ديال السميده باش كنبسبسوها باش ما كتجيش فازكه هكذاك، حيت عارفه راسي غادي نزيد عليها شويه ديال السميده. كنبسبسها بيديا بحال سكسو. كان من بعد باش ما نسبقش الفيديو كنتسنى هاد اللقطه تدوز. مني كنبسبسها بيديا هكذا، هاد اليدين اللي ساعه كيتحرقوا كنستعمل يديا بزاف. شوفوا الحرقه اللي وقع لي فيها 3 دوغري، على حسب مطيشات الحك اللي كنت وريتكم في الانستغرام. المهم ساعه كتحرق لي يدي، معليش ماشي مشكل، يدي داتي نقيين ما كاين مشكل. مره كندير لي كون، مره ما تنديرهمش، معليش ماشي مشكل. هادو هما اليدين ديال الكوزينه. كنبسبسها مزيان بحال السكسو، وكنوجد هذيك الماء فيه شويه الخرقوم، كنزيدها، كندير واحد 2 معالق باش كيجي مصفر شويه. وحتى الخرقوم راه عنده واحد الفعاليه مزيانه للذات. كنديروا فيه من واحد شويه، وكنزيدوا 2 ديال الزليفات ديال الماء، يكون دافي، ما يكونش بارد ما يكونش سخون، وكنعجنوها كتجي عجنه خفيفه باش كيشرب. كنخليوه يخمر واحد الساعه ونص، وحنا كنغسلوا معيناتنا ولا كنديروا شي شغيل على ما يخمر على خاطرو، اولا ساعتين كاع. وكنخرجوه، كنعاود نعريو عليه، كنديروا 2 بيضات، وكنديروا معلقه كبيره ديال بيكربونات دو السود مع شويه الخل باش يفعل، يعطي داك الفعاليه ديالو. انا درت اللوز. بالنسبه لكم نتوما بلا ما ديروا اللوز ما كاين لاش، ربما ما يعجبكمش، ربما المهم ديروه عادي. اما ديروا الزبيب، انا درت فيه الزبيب واللوز، اما ديروا الزبيب ولا ما ديروش كاع، خليوه هكاك خفيف بالنافع. كان احسن. نقادوا عاوتاني السميده رقيقه مع سنيده وشويه ديال الزبده وشويه الزيت، كنبسبسوها حتى هي فين غادي نفندوا هذيك الكاليط او غريبه او حريشه. كنفندوها مزيان وكنديروها في الطاوه في اللاطه ديال الفران حتى كنكملوا كل شيء، وكنخليوه يطيب في داك الفران على حسب اللي عنده الضو، اللي عنده البوطه كيدير الدرجه اللي هو راكم عارفين لي غاليت كيفاش كيطيبوا على حسب على حسب الفران. كنخلي واحد 3 ساعه ولا، وحنا كنحضيوه كيفاش تيتحمر من الفوق ومن التحت. صافي كنخرجوه كيجي بحال هكا غزال، كيجي هشيش وبنين ولذيذ، وكتاكلوا حاجه فيها منفعه بالخميره البلديه والنافع. وان شاء الله غيعجبكم الفيديو وديروا بحال هاد الوصفه، راها مهمه بزاف. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وديروا جيم، كومونتير، بارطاج. ونتمنى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد بحول الله. الى اللقاء.